ازاي نحول البراند استراتيجي لهوية بصرية؟ في الفيديوهات اللي فاتت من الكورس فهمنا يعني ايه براندنج وايه انواع البراندنج، وفهمنا البراند استراتيجي. في الفيديو اللي فات طبقنا عملي على براند كلاسيكس وعرفنا ايه اللي بنعمله في اول ميتنج وايه الاسئله المهمه اللي ممكن تسالها له عشان تطلع باقصى استفاده من الميتنج، وفهمنا ازاي اول ميتنج مع العميل ممكن يطلع لك قرارات واضحه قبل ما تفتح اي برنامج تشتغل عليه. السؤال دلوقتي ازاي نحول كل الكلام ده لحاجه تتشاف بصريا تشوفها بعينك كده؟ يعني ازاي نحول الثقه والاصاله والرزانه لالوان وخطوط ولوجو؟ هل ده ينفع؟ ما تيجي نشوف. السلام عليكم ورحمة الله واهلا بكم من جديد. معاكم كمال وحيد. عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. مش عايزك تمل من الكورس، انا بحاول على قد ما اقدر ان انا اقول لك كل المعلومات اللي اعرفها او الحاجة اللي هتفيدك تبدا تشتغل بيها. عارف ان في كلام نظري كتير في الكورس، ولكن بجيب لك من الصفر. العملي جاي في الطريق والله ما تقلقوش، انا بس عاوزك تفهم معايا احنا بنشتغل ازاي. في الفيديو ده هقول لك على مكونات الهوية البصرية اللي الناس كتير جدا مش عارفة معناها ايه، خصوصا العملاء. يجي لي كلاينت يقول لي انا عاوز اصمم لوجو، هو في الاخر عاوز يصمم هوية بصرية. او يجي لي كلاينت يقول لي عاوز اصمم هوية بصريه، هو عاوز يصمم لوجو. فهنوضح كل الكلام ده في الفيديو النهارده. في الفيديو ده هندخل اول خطوه بصريه فعلا، يعني ايه هويه بصريه وبتتكون من ايه. الفيديو ده نظره عامه وشامله تمهيدا لكل اللي جاي بعد كده. يعني دلوقتي هنعرف ايه الهويه البصريه بشكل عام علشان تبقى شايف الصوره كامله لما نشرح في الفيديوهات اللي جايه بعد كده، وبعدها هنفكك كل مكون في فيديو مستقل لوحده بامثله، وهنطبق على براند كلاسيكس اللي شفت الفيديو اللي فات علشان تشوف الرحله كامله من اولها لاخرها. ولو لسه ما شفتش الفيديوهات اللي فاتت استاذنك تشوفهم الاول عشان تمشي معانا خطوه بخطوه. كفايه رغي كده ويلا بينا نبدا. طب اول سؤال معانا، يعني ايه هويه بصريه؟ الهويه البصريه بتتكون من اللوجو والالوان والتايبوجرافي والجرافيك اليمنتس او العناصر والفوتوغراف ستايل واللي اوت سيستم. وزي ما قلت لك هنشرح كل عنصر من ده بالتفصيل في الفيديوهات اللي جايه. لما تيجي تصمم براند مش بترسم شكل لوجو وخلاص، ولكن بتبني هويه بصريه كامله، سيستم كامل بيخدم البراند، تخلي الناس تعرف البراند من اول نظره وتحس احساس معين قبل ما تقرا حتى اول كلمه. والهويه البصريه هي الترجمه للاستراتيجي اللي شرحناها في الفيديو رقم 3 من الكورس. فكل الكلام اللي برغي فيه من اول الكورس ده اللي انت شايفه ممل وشايفه كنت بتقول لك الكلام ده ممل، بيترجم في الاخر للوجو والوان وخطوط وشكل هويه كامله زي اللي انت شايفه قدامك دي دلوقتي. طب باختصار كده شرح سريع على مكونات الهويه البصريه. اول حاجه معانا هي اللوجو زي ما قلت لك، ودي الواجهه البصريه للبراند، يعني اول بصمه الناس بتشوفها وتفكر فيها. ممكن يبقى رمز ايكون او اسم مكتوب وورد مارك او ليتر مارك حروف مختصره او كومبينيشن او دمج. واللوجو انواعه كتير هنشرحها برضو بالتفصيل في الفيديو اللي جاي، هيبقى عن اللوجو بس. لكن اهم نقطه هنا ان اللوجو يكون مميز وبسيط وقابل للاستخدام في كل الاحجام، وما يبقاش معقد ولا لازم يشرح كل حاجه زي ما الناس كتير بتقول، لان ناس كتير بتغلط وبتفكر ان اللوجو هو البراند. الكلام ده غلط، اللوجو جزء من الهويه. بص مثلا على شعار نايك، بسيط جدا لكن اللي بيخليه يوصل للناس هو النظام كله، الهوية البصرية كاملة والاحساس اللي وراه. براند تاني زي رولكس مثلا، اللوجو والكتابة وكل حاجة فيه بتوصل لاحساس فخامة ورقي، وده اللي اشتغلنا عليه في براند كلاسيكس لان البراند ناضج وبيقدر الاصالة والثقة. في الفيديو اللي جاي هنبدأ اللوجو بالتفصيل وهنشوف ازاي تفكر قبل ما ترسم. تاني مكون من الهوية البصرية هو الكالر سيستم، الالوان. اختارت الالوان مش موضه او ذوق شخصي او انا بحب اللون ده فهختاره على البراند ده. الالوان بتتكلم من غير كلام، بتوصل احساس في وقتها على طول. الاحمر مثلا انرجي او طاقه، الازرق ثقه وامان، الاخضر نمو، الاسود او الالوان الداكنه عموما فخامه وهيبه. ومثال على كده براند ماكدونالدز، بعيدا عن ان هي مقاطعه طبعا، الوان بتتكون من ايه؟ احمر واصفر. لما بتشوف الوانهم ايه اللي بتحس بيه؟ تحس بالجوع حتى لو انت مش جعان، علشان الوانه محفزه وسريعه. هتيجي مثلا على الجانب التاني من شركة ابل، الوان هادية ومحايدة عشان البساطة والرقي اللي في البراند. طيب بالنسبة لكلاسيكس، البراند اللي احنا اتكلمنا فيه الفيديو اللي فات، الجمهور من 40 ل 60 سنة وعايزين ثقة وامان واصالة، فطبيعي جدا ان الالوان تكون واضحة وهادية. فزي ما قلت لك الالوان بنختارها على شخصية البراند نفسه مش على ذوقنا الشخصي. تالت مكون التايبوجرافي او الخطوط، ومش اي خط بنستخدمه على اي براند. الخط في البراند بيترجم لصوت مكتوب، مجرد ما تشوف الخط كده بيقول للناس ده رسمي ولا شبابي ولا حاجه لاكشري. الخطوط الكلاسيكيه بتبقى نوعها سيرف، غالبا بتدي احساس بالرقي والاصاله. اما الخطوط سانس سيرف بتدي احساس بالبساطه وانه براند عصري. بس الفكره مش سيرف او سانس، الفكره ان الخط لازم فعلا يخدم البراند. وبرضه في كلاسيكس احنا مش بنخاطب فئه ترندي او جيل صغير، ولكن بنخاطب فئه عمريه كبيره بيحب الرزانه والتفاصيل زي ما قلت لك. فاكيد هنستخدم فونت، جاوب انت في التعليقات. وبرضه كل الكلام ده هيتشرح في فيديو لوحده. رابع مكون معانا الجرافيك اليمنتس او العناصر اللي بنستخدمها في البراند او الانماط الباترن. كل الكلام ده تحت مسمى جرافيك اليمنت، زي الشيبس او الاشكال او اللاينز والباترنز
دي اللي بتعمل ستايل مميز للهويه زي ما انت شايف كده. يعني حتى لو شلت اللوجو من بوست معين تفضل تحس انه نفس البراند. العناصر دي بتتكرر في التصاميم عشان تدي كونسيستنسي وتخلي البراند واضح ومميز عن غيره. خامس مكون معانا الفوتوغرافي ستايل او اسلوب الصور، ودي حاجه ناس كتير بتنساها ولكن هي مهمه جدا. هل صور البراند ده هتكون واقعيه ولا فنيه؟ اضاءتها هاديه ولا قويه؟ الالوان بتاعتها دافيه ولا بارده؟ طريقه التصوير نفسها جزء من الهويه. رقم 6 معانا اللي اوت سيستم، وده اللي بيشتغل على توزيع العناصر في التصميم، اللي بيخلي شغلك فعلا احترافي مش مجرد بترمي حاجات في التصميم وخلاص. النقطه دي بتوضح لك الوايت سبيس او المساحات البيضاء او المحاذاه او الجريد، يعني من الاخر كده بتخلي التصميم هادي مش زحمه، ماهوش مزعج للعين. طيب ده سريعا مكونات الهويه البصريه. زي ما قلنا عباره عن نظام كامل مكون من اللوجو والكالرز والباترن والاليمنتس والتايبوجرافي واللي اوت، وكل عنصر من ده بنشتغل عليه باستراتيجيه واضحه مش اختيار عشوائي. الفيديو ده زي بلان للطريق اللي جاي. زي ما قلت لك كل مكون من ده هيكون ليه فيديو لوحده بالتفصيل، علشان كده كل فيديو من الفيديوهات اللي جايه من الكورس هتكون مخصصه لشرح كل مكون من اللي قلناهم دلوقتي بالتفصيل، وهديك عليها امثله عمليه وازاي تطبقها ونصايح عشان تشتغل بيها. طيب تمهيدا للفيديو الجاي هنبدا اول مكون من مكونات الهويه البصريه اللي قلناهم دلوقتي، وهو اللوجو وانواعه، واللي دايما الناس بتفتكره هو البراند، ولكن الحقيقه في مفاهيم غلط كتير عن اللوجو هنعرفها الفيديو الجاي، وكمان هنعرف الاخطاء اللي بيقع فيها اي مصمم لما بيجي يشتغل على اي لوجو. فلو الفيديو ده نور دماغك على حاجات ما كنتش واخد بالك منها في شغلك، سيب لي كومنت تشجيعي يقول لي ايه النقطه اللي ما كنتش عارفها. وما تنساش تعمل لايك عشان ده فعلا بيساعد ان الفيديوهات توصل لناس اكتر، وطبعا اشترك في القناه علشان تكمل معانا الكورس خطوه بخطوه. اشوفك الفيديو الجاي، سلام.